إجا انهيار سعر الليرة نتيجة قرارات مدروسة لتحميل خسائر النظام المالي للناس وحماية المصارف منه. طالب فخامة الرئيس حاكم مصرف لبنان بمعرفة الأسباب التي أدت إلى ارتفاع سعر الدولار إلى هذه المستويات. القرار الأول تسييل الودائع المصرفية. عم بيدفعوا الناس كلفة الخسائر بالقطاع المصرفي يلي قدرتها شركة لازارد ب 63 مليار دولار، واللي هي الفرق بين قيمة مجموع الودائع بلبنان وقيمة الموجودات الباقية بالعملات الأجنبية بالمصارف ومصرف لبنان. سمح المصرف المركزي للمصارف تسدد ودائع الدولار بالليرة بحسب سعر صرف اخترعه هو وسماه سعر المنصة، وصار يتبع النقد اللازم لتمويل هالسحوبات بالليرة، وكل ما انضخت الليرة بالسوق كل ما تراجعت قيمتها. فعليا خسروا الناس مرتين، أول مرة لأنه عم ياخدوا ودائعهم على خسارة بالليرة، ومرة تانية لأنه الليرة اللي بإيدهم خسرت قيمتها من هالعمليات، ومقابل خسارة الناس حميت المصارف حالها من الخسارة. هالنتيجة ما كانت حتمية. طرحت شركة لازارد توزيع معاكس للخسائر بيحملها لأصحاب المصارف وكبار المودعين، وبيحمي أصحاب الودائع المتوسطة والصغيرة، وبيأمن سداد ودائعهم نقداً وبالعملة الأجنبية. كان ممكن تأمن هالخطة حماية ودائع 98% من المودعين. نسبة الذين لن يتأثروا لن تقل عن 98% من المودعين. بس المصارف والنواب أسقطوا الخطة. اليوم تتجاوز قيمة الودائع الباقية بالنظام المصرفي 111 مليار دولار، وطالما مصرف لبنان مكمل بسياسته انه تنسحب هالقيمة الضخمة تدريجيا بالليرة، بدنا نتوقع استمرار التهاوي بسعر الصرف. القرار الثاني تسييل الدين العام بالليرة. عمليا عم بيدفعوا الناس كلفة ديون الدولة اللي بالليرة اللبنانية للمصارف. من وقت التعثر لآخر 2020 سددت الدولة أكثر من 4000 مليار ليرة من ديونها للمصارف. من وين جابت الدولة المصاري؟ من مصرف لبنان يلي تبع ليرات وخفض سعر العملة. وبالوقت اللي حصلت فيه المصارف على أموالها خسروا الناس من قيمة مداخيلهم وقت تضخمت الأسعار، ومن قيمة ودايعهم وقت سحبوها باللبناني. بدل ما يتحملوا الناس هالكلفة كان لازم تفاوض الدولة على قيمة ديونها بالليرة من وقت ما تعثرت وأعلنت إفلاسها بأذار 2020. بوقتها كان قيمة السندات المتوجبة على الدولة لمصلحة المصارف بتتخطى 21 ألف مليار ليرة. رفضت المصارف التفاوض ودعمتها لجنة المال والموازنة النيابية، وبقيت الدولة عم بتسدد ديونها للمصارف. سندات الخزينة بالعملة الوطنية ما في ولا دولة بالعالم عملت اقتطاع عليها. القرار الثالث تهريب السيولة. عم يدفعوا الناس كلفة تهريب دولارات كبار النافذين بالبلد. خسروا جزء من الدعم على المواد الأساسية وجزء من قيمة مداخيلهم مقابل فئة صغيرة هربت مصرياتها لبرا. بحسب ما صرح وزير المال ب 16 أذار الجاري ما بيتجاوز الاحتياطي الباقي بمصرف لبنان 16 مليار دولار. هالمبلغ كان نحو 35 مليار دولار من سنة. طار 19 مليار من الاحتياطي بالوقت اللي لبنان ما صرف أكثر من 5.72 مليار دولار على الدعم بأول 10 أشهر من 2020. بتأكد هالأرقام إنه في تقريباً 13 مليار تهربوا لبرا لمصلحة قلة صغيرة من كبار المودعين وأصحاب المصارف بغياب أي قانون بيمنع هالشي. بعد تهريب هالسيولة عم بيلجأ مصرف لبنان لترشيد الدعم بحجة إنه ما بقى معه دولارات كفاية، وكل ما تسكرت حنفية الدعم بيتجه المستوردين للسوق السوداء لشراء الدولار المطلوب للاستيراد، وهالشي بيؤدي للضغط على سعر صرف الليرة. بطلنا عم نتحمل كلفة الأزمة، صرنا عم ندفع كلفة طريقة إدارة الأزمة. وطالما أنه المصارف مش مستعدة تتحمل الخسائر، وطالما أنه مصرف لبنان عم بيطبع النقد ليحل مشكلة المصارف ومشاكل الدولة، رح تضل قيمة الليرة عم تدهور، ورح تضل المصارف عم تتهرب. نحن الخسرانين وهن الربحانين.